والليل دجى من وفرته الله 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 الله. السلام عليكم. طيب ما شاء الله. وبعد ذلك الأخ محمد منهاج فورنبي فليتفضل مشكورا. السلام عليك رئيس الحفلة المكرم الشعريكي الأستاذ الشيخ مفتي انتخاب الندبي والأخ محمد شهباز. أنا أريد أمامكم تقديم الأبيات الذي قوله الشاعر ابن سماء الملك في الفخر: سواي يهاب الموت أو يرهب الرضا، وغيري يهوى أن يعيش مخلدا، ولكنني لا أرهب الدهر إن سطى، ولا أحضر الموت الزوام إذا عدا، ولو مد نحوي حادث الدهر كفه، ولو مد نحوي حادث الدهر كفه، وحدثت نفسي أن أمد له يدا، توقد عزمي أن يترك الماء جمرة، توقد عزمي أن يترك الماء جمرة، وحيلة حلمي تترك السيف مبردا، وأزمأ إن أبدى لي الماء منة، وأزمأ إن أبدى لي الماء منة، ولو كان لي نهر المجرد موردا. وبعد ذلك البيت والشاعر الأخرى في حب المحبوبة قال: ألمت فحيت ثم قامت فودعت، ألمت فحيت ثم قامت فودعت، فلما تولت كادت النفس تزهق. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. طيب جزاك الله أحسن الجزاء. وبعد ذلك الأخ محمد جمشيد الفورنبي فليتفضل مشكورا.